أهلين مسيو، شو تحب تاكل؟ لا لا لا، معقول يعني؟ معقول؟ شوف البيك بالأول شو بيحب. والله أنا جاي على بالي آكل vermité arrêt marée، بس أنا كل يوم باكله، حبيت غير اليوم وآكل سمارت rue barrée. والله صراحة أنا محتار يعني شو بدي آكل يعني. ما تقلي مسيو ريمون، اختار لي شي على ذوقك. والله أنا عم رشح لك شوربة فرود مع اسغوتغي أبي أغي. ايه بس يكون well done، لأنه ال well done بيفرق كتير لأنه. ايه طبعا بتفرق كتير. شو هاد يا ريمون؟ ايه هذا الأكل اللي أنت طلبته على ذوقي. على ذوقي شو؟ هذا قرف. شو هيدا الحكي؟ هاي أكلة فرنسية. ايه لا بلا فرنسية ولا إيطالية، لا لك عم يمشي. هاي شوربة فرود أغي مغي تغي. ايوه معناته أكيد طعمها حلو، رح أشرب منها. ايه ما هي من شوربة الضفادع. الله لا يوفقك يا ريمون، جايب لي شوربة ضفادع؟ والله آسف كتير، بس أنا يعني بقول لك إنه شوربة الضفادع مفيدة كتير للعظم. واللحمة هي لحمة ولا أي كلام؟ شو هيدا؟ هيدي أغلى لحمة بالعالم. هي لحمة سحلية ميتة معفنة. شو هالقرف هاد؟ لحم سحلية؟ ليش آكل لحم سحلية أنا؟ على فكرة هيدي مفيدة كتير للعظم، بدك تتقوى. لك شو وقت أنا جاي أتعالج يعني؟ شو بدي أقول لك؟ ما بدي لحمة ولا بدي شوربة، رح آكل من هذا الرز. بس ليش هيك هذا الرز أسود؟ يعني ما بعرف، هاي أكيد هندي ما؟ ايه بس هيدا منه رز، هي صراصير مقطع مع دبان، يعني شي على الأول. لك شو هاد؟ انت جايبني بمطعم ولا بحاوية زبالة؟ شو هيدا مسيو؟ حاسك مندهش من الأكل. أنا ماني مندهش، أنا قرفان. شو بك يا خيي؟ لسه ما قعدنا. لك أنا حاسس هذا الكرسي يعني معمول من جلد التمساح. شو لك شو هاد؟ أنت وين أخذنا نحن؟ طيب اشرب العصير، هيدا عصير فاخر من الآخر. عصير لونه أحمر، أكيد هذا عصير كريز، أنا بعشق الكريز كتير. هذا دم اخطبوط. والله أنا جايب لك تشكيلة منيحة، هيدي أكلة قوية.